سمعت قبل كده عن الكتب الكتير اللي بتتكلم عن طريقة تحضير أبناء إبليس، زي مثلا كتاب السحر الأسود الفرعوني اللي عملنا عنه حلقة قبل كده. طب سمعت قصة الساحر فلان اللي قدر يحضر ناسور ابن إبليس وياخد معاه عهد؟ هل الطلاسم الموجودة في الكتب دي حقيقية فعلا؟ وممكن أي حد يحضر ناسور ابن إبليس وياخد معاه عهد؟ طب إيه نوع السحر اللي ناسور بيساعد الساحر فيه؟ خليكم معانا. اهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج الحاوي. الاول خليني اقولك ان السحرة اللي قدروا ياخدوا عهود مع شياطين قوية او مرضى بيقولوا ان في 7 اسمهم ناسور، لكن الاقوى فيهم والحاكم عليهم هو المارد ناسور ابن ابليس، والقبيلة بتاعتهم اسمها قبيلة النواصير الكبرى، ودي من اكبر قبائل الشياطين على الارض من حيث الابناء او العدد يعني، او القوة او السلطة او الحكم، وهي اكتر قبيلة بيحبها ابليس وقريبة منه، لدرجة ان من قوتها بيقولوا ان هي بتحكم 700 قبيلة، وكل قبيلة تحتها برضو 700 قبيلة. وحتى يقال ان من ضمن الاباليس اللي تحت حكمه القرائن، اللي من ضمنهم الملك أبا ديباج العامري اللي هو ملك القرائن تحت سلطته وبينفذ أوامره. وده دليل قوي جدا ان أبا ديباج مستحيل يكون ملك مسلم زي ما قلنا الحلقة اللي فاتت. يقال ان ناسور هو الابن الثالث لإبليس، لكن من حيث القوة ترتيبه الثاني بعد دنهش، واختلف السحرة في وصفه. يعني أحد السحرة مثلا بيقول انه عمل رسم تقريبي لما ناسور ظهر له في أحد الجلسات، ووصف شكله. كان شكله مرعب، مارد ضخم عنده قرنين وعينه واسعة جدا ولونها أحمر، لابس عباية لونها أسود وفي رقبته سلسلة. في ساحر تاني قال إنه بيحضر على شكل راجل عجوز طويل القامة ولون بشرته أسود وعينه واسعة ولونها أبيض متوهج، ما تقدرش تبصله أبدا من شكله المرعب. معاه عصاية من الذهب مكتوب عليها طلاسم ورموز. كتاب شمس المعارف الكبرى بيوصف ناسور وبيقول إنه عبارة عن مارد ضخم بيمشي ومعاه سلاسل من نار بيضرب بيها الشياطين اللي تخالف أمره. وطبعا الوصف اللي اتكلمنا عنه في حلقة أبناء إبليس، واللي برضو موجود في كتاب شمس المعارف الكبرى، واللي بيقول إن عند تحضيره بيحضر في الحمام على شكل قط أسود كبير ومخيف. الوصف مختلف من ساحر للتاني، مختلف حتى عن كتب السحر اللي بتتكلم عن ناسور. هنتكلم عن النقطة دي كالعادة في آخر الحلقة، لكن كلهم بيأكدوا على قوته وشراسته. لكن هل فعلا الناس دي قدرت تحضر الملك ناسور ابن إبليس، ولا الشياطين ضحكت عليهم؟ أغلب السحرة وكتب السحر بيقولوا إن المارد ناسور بيستخدم في نوع مرعب من السحر مذكور في القرآن الكريم، وهو سحر تفريق الأزواج. أما لو الساحر عايز يستخدم ناسور في الخير فممكن يستخدمه في سحر جلب الحبيب مثلا، هو ده الخير بالنسبة لناسور، لأن أي حاجة غير كده من اللي احنا بنقول عليها خير مناقض تماما ليه. وكمان ممكن يأذي الساحر لو فكر يستخدمه في الخير. ومش بس كده، ده كمان ممكن يأذي الساحر لو فضل فترة طويلة من غير ما يطلب منه أي عمل تفريق أو خراب. وطبعا المقابل بيكون إن الساحر يفضل خادم ليه طول العمر، ما يقدرش يخالف أوامره، لازم يفضل على طول يسمع كلامه ويقدم له القرابين ويسجد له وهكذا، وإلا ممكن يقتله. شرط تحضير ناسور اتفق عليه الكل، وهو النجاسة الكاملة، وبيتم تحضيره في الحمام. ولو نجح الساحر في تحضيره أيا كان الشكل اللي هيحضر بيه، لازم الساحر يقول طلبه بسرعة، لأن المارد ناسور سريع الغضب، ممكن يعذب الساحر عذاب يوصل للموت. وده اللي بيخلي عدد كبير جدا من السحرة يبعدوا عنه ويدوروا على أي شيطان تاني يساعدهم في الأعمال والسحر.
ومع ان نصور بيقولوا عليه معلم السحرة والمشعوذين، الا ان في سبب تاني قوي جدا بيخلي كل السحرة تبعد عنه وتدور على اي شيطان غيره، لانهم بيقولوا ان المارد نصور ملوش زجر ولا بينفع معاه اي تحصينات او تحويطات. يعني من الاخر اي ساحر بيحضره لازم يفضل عبد ليه لحد ما يموت. واغبى حاجة ممكن الساحر يعملها هي محاولة زجر المارد ده تحديدا، لان دي معناها القتل فورا. وحتى لو في ساحر قدر يلاقي طريقة ناجحة يعمل بيها زجر للمارد نصور، فهو هيفضل يطيعه فترة بسيطة جدا لحد ما يستنى أول فرصة يقلب فيها على الساحر ويقتله فورا. الغريب إن في سحرة بيقولوا إنهم يعرفوا الاسم الحقيقي للمارد نصور، وده طبعا مستحيل، لأن زي ما بيقول السحرة نفسهم إنهم لو عرفوا الاسم الحقيقي للشيطان يقدروا يسيطروا عليه ويعملوا له زجر. وعلشان الناس اللي أول مرة تتفرج علينا لو ما تعرفوش يعني إيه زجر، دي بتبقى حاجة زي دعوة أو عزيمة أو قسم بيقوله الساحر علشان يقدر يسيطر على الشيطان بسهولة ويقبل إنه يخدمه ويساعده. لكن الغريب إن القسم الخاص بالمارد نصور ابن إبليس الحاكم على قبيلة كاملة من الأبالسة والشياطين ممكن تلاقيه موجود على مواقع الروحانيين اللي بيدعوا إنهم بيحضروا الجن المسلم وبيخدعوا الناس باسم الدين، وده أكبر دليل على إن الروحاني ساحر. المهم كالعادة أي قسم على الشيطان بيكون فيه شخصيات من عالم الجن والشياطين أقوى منه. يعني القسم الخاص بالمارد نصور المفروض إن فيه شخصيات أقوى منه زي إبليس مثلا، وده طبعا كلنا نعرفه. أما الباقي كلهم شخصيات محدش يعرف عنهم حاجة. وكلمة شخصيات دي علشان كل الأسماء دي بتكون في الحقيقة مجرد وصف مش اسم حقيقي، زي مثلا الجالس على السرير وصفات غريبة جدا لشخصيات مختلفة. وكالعادة مجموعة الأسماء اللي بيقول عليها الروحانيين أسماء سريانية أو ربانية وبتستخدم في تحضير الجن المسلم. فبعد الحلقة دي محدش يقول لي إن الروحاني معاه جن مسلم، لأن حتى اللي قالوا إن معاهم جن مسلم رفضوا كلمة روحاني وقالوا إن معناها ساحر. المعلومات عن المارد نصور لازم تدور عليها في مواقع السحرة، قصدي اللي معترفين إنهم سحرة بجد. فهتلاقي واحد مثلا بيقول إن المارد نصور ما بيقبلش أي حد حاكم عليه بسبب قوته الكبيرة، وهتلاقي واحد تاني بيقول إن الحاكم عليه هو بعل اللي اتكلمنا عنه في حلقة أمراء الجحيم السبعة، لكن نصور بيطيعه بسبب محبته البعل وبسبب المودة بينهم مش بسبب فرق القوة. في واحد تالت بقى قال إن المارد نصور عايش في الأرض السبعة أو البعد السابع وعنده معبد هناك الشياطين بتعبده وبتقدم له القرابين اللي في الحقيقة بيكون السحرة مقدمينها لهم. وعلشان أي ساحر ينجح في تحضير نصور بشكل مباشر لازم يكون عنده رتبة عالية في معبد نصور، وده طبعا بعد سنين من تقديم القرابين اللي ممكن توصل لقرابين بشرية، وساعتها بيعمل معاه عهد بالدم، وأي حاجة الساحر يعملها تغضب المارد نصور بيقتله فورا. في سحرة تانيين بقى بيقولوا إنه مستحيل تحضير نصور ابن إبليس بشكل مباشر لأنه يعتبر إله في عالم الجن والشياطين، وهو مش من أبناء إبليس، هو من أبناء إبليس، لأن أبناء إبليس المبشرين كلهم ماتوا. كل اللي الساحر بيحاول يعمله هو إنه يوصل للأعوان اللي تحت المارد نصور، دي أقصى حاجة ممكن يعملها، لأن حتى الأعوان دول قوتهم جبارة وطلباتهم صعبة وطريقة تحضيرهم أصعب، وما تفرقش حتى نوع البخور المستخدم في التحضير سواء كان لبان ذكر أو طقش مغربي أو حتى جاوي. المهم الساحر يقول العزيمة أو القسم بتركيز شديد، لأنه لو غلط عقابه يوصل للموت. أول حاجة وصف الشكل المختلف من ساحر للتاني، وحتى مختلف عن كتب السحر اللي بتتكلم عن نصور. ده ممكن يكون دليل إن فعلا محدش قدر يحضر نصور، وكل دول أعوان وشياطين مختلفين تحت سلطته. أو ممكن
لأن زي ما قلنا الشيطان بيقدر يتجسد في أي شكل، ممكن يكون هو ده فعلا المارد. بس أحسن إجابة من وجهة نظري عن الكلام ده هو كلام واحد من السحرة التائبين لما اتكلم عن الملوك العلويين وقال مفيش أي حاجة اسمها ملوك علويين، وكل الأسماء اللي بتتقال إنها أسماء الملوك العلويين زي سمسمائيل ورقيائيل وغيرها دي مجرد كلمات بيخدمها عدد كبير جدا من الشياطين لما بيتم استخدامها مع مجموعة تانية علشان تشكل دعوة أو قسم. يعني باختصار ممكن كلمة نصور دي لما بيتم استخدامها مع مجموعة تانية من الكلمات بيكون لها خدام من الشياطين، فلما الساحر بيستخدمها أي حد من الخدام دول بيحضر له. يعني باختصار ممكن ما يكونش فيه أي حاجة أصلا اسمها نصور، خصوصا إن أبناء إبليس يقال إن بيتم استخدامهم من أيام الفراعنة، وإحنا عارفين إن الوحيد اللي مخلد بأمر من ربنا سبحانه وتعالى هو إبليس بس، يعني كل أبنائه فعلا بيموتوا. أما بقى إن المارد نصور عايش في الأرض السبعة أو البعد السابع، دي أسخف حاجة أنا سمعتها عن عالم الجن والشياطين. الأرض المتقدمة علينا في العلم والتكنولوجيا والمباني فيها من الذهب والفضة والمعبد بتاع نصور، كل ده عايز خيال مؤلف مش ساحر. لكن طبعا بما ان عالم الجن والشياطين من الغيبيات اللي محدش يقدر يتأكد من صحتها، فطبيعي نلاقي الهبد ده منتشر في كل حتة. وفي نهاية الحلقة خلينا أفكرك السحر كفر والساحر كافر، والقراءة في كتب السحر كفر. ودي كانت حلقتنا النهاردة عن واحد من أقوى ملوك العالم السفلي، المارد نصور ابن إبليس. لو عجبتك الحلقة لايك وشير كتير جدا وقول لنا رأيك في الكومنتات. ما تنساش تعمل سبسكرايب علشان تشوف الحلقات اللي فاتت والحلقات الجاية. استنونا.